تفضل كابتن، تفضل شرف. يلا كابتن، كابتن. شو؟ شو؟ بكره بكره. وبعدين؟ لك وبعدين؟ وين بدوما أبو الزوز؟ أبو الزيز من بعد إذنك. وين بدوما أبو الزيز؟ أبو الزوز بعد إذنك. وين يا زيازي؟ بدوما وين يا زيازي؟ زوزوتوني زوزوة يا. لك على راسي يا قبضاي. حبيبنا روح شايف لك أنت قل وين طالعين. لذلك اخترعوا الكذلك، قل له أنت وين رايحين. والله ما حدا يحكي من بعدك، روح. لك يا حبيبي، قل له أنت وين بدوما. لا إذا الشغلة بدك تفقسها يعني، معلم فقسناها ما عاد بدنا دوما، على اليمين. لا أيوة. بدنا نروح على دوما مو على اليمين. شو هالحكي؟ والله يا حبيبي مثل ما عم بحكي معك انا، معلم مثل ما عم اقول لك لعيونك بس، نزلنا على اليمين وما عاد بدنا دوما كلها. لا معلم على اليمين ما نازلين، على دوما رايحين. طول بالك ابو الزوز، طول بالك، طول بالك، خلينا نعرف ليش ابو الزيز ما بده يروح على دوما. لانه والله مو منطق اخي، معلش انا ما عاد بدي اروح على دوما، وقرب لك شوي، ما دوما ما في، يعني على دوما ما في. يا ابو الزوز، يا ابو الزوز، يا ابو الزيز، فهم علي، على دوما رايحين يعني على دوما. انت ابو الزيز لما انت مين ابو الزيز؟ انا ابو الزوز. انت ابو الزوز. انت ابو الزوز. انا ابو الزيز. ايوه انت ابو الزيز. انا جوز فرد، انا ثلاثة. مين فرد؟ انا هو ابو الزوز. قال زرزري زرار فستاني الله، وزنري زين الخصوري بزناري الله، زارك زاير زور ذكر ازين الزوار اللي زاروك زوريه زورا بزين الايس تزرع بزوره الفزع وتزيد ذبذبات الذنب اللي ذنبه لما زور ذكر زواري. معلم عندك وحده بالشين؟ لعيونك. الله. قال يا ولشتلي عشبك عشطك وشوشوك الوشو شعبك وشولك وشوشوكي. الله. وشوفي شغل شلي وشوشوكي. الله. بشربك شعلوا شعرك شلحتي. الله. الشال الحلو حلو. شو شحلك شو لحتي. جميل. شبكتي الشال ما شفتك شلحتي. لك شغل الشال شف الشهل شف شف شرت شفت شتي عالشال شف شف شعرتي شلون شو شالك ورد شال شموخك شرت شعوره وشاله يشيل الشال عن شعرك وشاله يشيب يشيب شيخ شيوخ الشباب. ويلا بحياة اللي خلقك يا قبضاي وحدة بالظا. انت بالظاط انا ما هضمتك. حلوة حلوة. بدنا وحدة بالعين. بالعين بدها قرب لعندي. خود. بجرب يا ما في اختها. لهلك ابو الزوز. لهلك ابو الزيز. انت ابو الزوز لما ابو الزيز؟ لك انت ابو الزوز. هو ابو الزوز لما ابو الزيز؟ انت ابو الزوز. لا انا ابو الزيز. انت ابو زياوز. الله حيه ابو الزوز. اديني خي هي طيبة كثير. ايه موت عليها هي. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. ايه لولي، شو قالت لك سعاد على التليفون؟ امي قالت لي انه ما رح تقدر تجي. خير صاير معها شيء؟ لا ايوه شو مو صاير شيء، بس هي قالت لي مشغولة مشغولة. هلا هذا اللي طلع معك عواطف خانم، احكي لي. امي شو بدي احكي لك؟ انت لا تحكي شيء، اتصلي فيها ليلى خليها تجي. امي شو صاير لك فجأة حابة سعاد وقعدات سعاد؟ لا تتداخلي انت، ما لك علاقة، أنا بدي أشوفها وأسألها إذا بتعرف لها شي شوفير التاكسي. حاضر. امي ما حدا عم بيرد. لك وين راحت هي؟ شو بيعرفني؟